63 ثانية. ما شاء الله. اللهم صل على النبي. ما شاء الله رجالة. اللهم صل على النبي، اللهم صل على الله النبي. اكبر يا رجاله. اللهم صل على كمل يا دكتور. كمل كمل يا تاني دكتور. تاني، كمل عادي. ليك 63 محاولة. في كل سنة محاولة. كمل تاني. كمل يا يلا. دكتور. لو تعبت، لو عادي. تعبت ماشي. 21 22 23 24 25 26 27 28. ايوه يا دكتور. الله سقف يا الله، رجاله، 30 سقف يا رجاله. 30 عدى. الله الله عليك. 500 عدى. عايزين كلمة للشباب يا دكتور عشان يمارسوا الرياضة ويبقوا زي حضرتك كده. الرياضة من الحاجات المهمة جدا جدا جدا، وأهم من الرياضة إنك تمتنع عن الحاجات الضارة، أكلا، مشروبات، امتنعوا عن الاكل والشرب. تدخين، لا ما هو- التدخين، الحاجات اللي هي ما هي دي بقى هدف المسابقة اللي احنا عاملينها، ان احنا نجمع الشباب كده ونبعدهم عن الحاجات السلبية كلها ونحولهم لرياضه بقى. أنا عندي 63 سنة. ما شاء الله عليك. ربنا يديك ما شاء الله الصحة. عليك. ربنا ما شاء يديك الله الصحة عليك. يا رب. أنا لا نقولوا ما شاء الله لا شاي عشان الدكتور معانا المسابقة ما شاء الجاية إن شاء الله. الله. شاي ولا قهوة ما شاء الله. ولا شاء الله. سيجارة. ما شاء الله، ما شاء الله دكتور، شرفتنا والله.